وهنا لحقنا la ville romaine. La ville romaine, après avoir visité la ville numide, انا في la ville romaine. 2003. ايه. عندي. هيا لنا هيا. Voilà la ville de خميسة، كيفاش كانت اسمها من الصح؟ اصبرتو les statuettes هادوما تاع شكون؟ دخلت تاع واش هادي حمدي؟ هادي وشنو هادي؟ هذا c'est un théâtre non achevé. Ah oui. داروه بصح ما كملش، jamais كمل. في وقتهم déjà ما كملش. ما كملش. Donc كيما قال لكم c'est un théâtre non achevé. وهذوم des statues جبدوهم هنا بصح ما عملهمش. Ah oui، ثم هما اللي حطوهم برك. لقاوهم هنا في محطوطين طايحين. طايحين لقاوهم هنا. جبناهم من الاخرى، من جبتوهم من ال forum القديمه. تسمى هنا c'est les coulisses هنا. لا les coulisses مازال درك ندخلوا. هذه c'est l'avant-cour تاع le théâtre. Ah oui. شغل mini forum هكا. D'accord، mais يريحوا مليح هما. هما يدخلوا لداخل. يدخلوا منا مع الدروج. صح. D'accord. من هنا تلقى l'estrade وهذا c'est les coulisses. شفت la différence. واسمها la ville هادية. Tibère Secunda Numida Rome. D'accord. Tibère Sec liée à Rome. D'accord، Tibère Secunda liée à Rome. تحت الحكم الروماني. كاين تبرسق في ليبيا. كاين تبرسق في تونس وفي ليبيا. D'accord. هذه هذه واش كي تلقى les traces كيما كا هذه elle est pas numide، elle est égyptienne. Égyptienne باينه. فهمت. تسمى au temps de Juba واقيلا لا Peut-être ولا avant. Mais c'est l'époque Juba تزوج مع كليوباترا سيلين. كليوباترا سيلين peut-être oui صح كاينه منها. وقت تاع جوبا. جوبا روح مني. هنا c'est هنا c'est la scène. شوف la différence. La scène. شوف لي هنا بالحطب normalement c'était prévu avec du. شوف la différence entre le théâtre de Madaure. Exactement. هذا c'est un théâtre بصح هذاك c'est pas un théâtre. Exactement. هذاك c'est un amphithéâtre صغير الاخر il est petit. Petit oui c'est là. وعلاه اجتمعوا parce qu'un amphithéâtre يكون كبير. اجتمعوا les archéologues قال لك c'est là c'est là-bas où il y a la première université du monde de l'Afrique. هذا يعطيك الصحة. شوفوا كل حمدي مكبر الصوت هذا. L'écho تاع l'acoustique ارواح. Oui كاين l'acoustique هنا. Haut-parleur en quelque sorte. وقف لهنا. وقف هنا. وقف لهنا وعيط. عيط هذا. يا حمدي شوية oui يا petit écho هكذا. مش كاملة la scène. السلام عليكم. الله مازالوا واقف quand même. ما طاحش هدايا مع الزلزال ما طاحش parce que ما طلعوهش بار. ما كملش. ايه ما كملش. ديما يجوا. تيبرسيكين ياك؟ تيبرسيكين c'est amazigh. لا، تيبرسيكين c'est amazigh. هنا c'est des coulisses. يطلعوا منا، هذا تاني تكون شغل طلعه. بعد كاين des escaliers، كاين des trucs، كاين خدمة كبيره. شوف هذا كاع مخلينه هكذا مهمل يعني. Ouais. حاب نطلعوا فوق باش يعطيه الوحدة صالح. صالح، الدروج من هي؟ نسيت. الدروج هاي قدامك. ايوا. هذا c'est le théâtre de تيبرسيكين. Voilà، منا c'était l'accès. جماعة تطلع balcon. L'accès aux gradins. Mais c'est fermé علاه؟ يا oui. Donc y avait هنا l'accès هكذا direct. L'accès تروح تعدي les gradins. Les gradins. De l'autre côté تاني la même chose. كيف la même chose. شوف شوف. C'est incroyable. ما داروش في مهرجانات. حتى فوقها بالك. شفت les traces تاع. كانوا حتى فوق، تحسب انت. باين خدموه exactement مع la colline. Donc c'est un grand. مع la colline تما باش يطلع فوق مع يتبع la colline. C'est un grand théâtre. Oui. الله vraiment c'est à leur époque. شحال عندها هادي؟ هادي c'est. Elle a été datée ولا لا؟ Datée هادي. Milliers d'années. Quatrième siècle. Quatrième siècle. الله يبارك. Voilà, c'est Juba. C'est Juba. Madame كليوباترا سيلينا statue تاعها. Voilà, c'est Juba. C'est elle. C'est au temps de Juba مالا. كليوباترا سيلينا. L'époque تاع جوبا. عاود وشنو هذا؟ Plus grand temple، اكبر معبد مائي. Temple aquatique. Aquatique. هذا تلقى فيه le dieu Océanus، راك معايا؟ Oui. Le dieu des océans. Oui. وتلقى فيه كاين trois temples، كاين Océanus وكاين le dieu Esculape، le dieu de la médecine، راك معايا؟ وكاين le dieu du commerce. Il est tombé ال temple هذا، طاح. طاح، درك تشوف الواحد تاعو les géants على بال كبير ياسر ومن Avec le tremblement de terre qui a frappé à l'époque. À l'époque. روح شوف شكون اللي دار كاميرا هذا صالح، فكرة باهيه. ها شوف. Donc c'est le temple aquatique de Tibersikine. Tibersikine. Sur la forme d'une guitare. راك معايا؟ Oui. او غارق شوي. ها غارق شوي؟ لا مش غارق. يدخلوا فيه بالك كاع. تما شغل tellement soi-disant c'est sacré يدخلوا فيه. يا شوف. راك عباد canard خير. En forme de guitare, oui. ها؟ اه صح. رجع فيه الحياة شوي كي ال canard. ومن هنا نقول هذه باش واد مشرد يبدا من هنا. La source منا بعد. على مشرد يبدا من هنا. Oui. هذاك le temple تاع le dieu des océans، la statue تاعو اللي لقاو هنا في le théâtre تاع قلم. D'accord. Prouvé. و le temple تاع le dieu Esculape هو وين dieu de la médecine. Oui. راك معايا؟ ثاني وين في قلمة ثاني. و le temple الاخر هو وين هاوليك شتو هذا un temple وهذاك un temple وكاين trois temples. Donc le temple هذاك il est petit par rapport les autres. Petit بصح لا طالع en gradins، طالع en étage. كيما واسمو، كيما l'amphithéâtre. شوف تلقى كيما le théâtre. شوف. Le premier étage. Les pierres الاخرين. C'est deuxième étage. OK. Peut-être y a plus. OK, avec le tremblement طاح. يعطيك الصحة. OK. هم جاو ياكلوا صالحة. حوسوا على الماكلة. حوسوا على الماكلة. حوسوا على الخبز. ما كاين خبز. ما فين يمدوا لهم هنا باين. C'est bien. سميتها القبور ولا تجي منين؟ نشفى عليهم. نشفى عليهم ما نسيتهمش. Donc هذاك c'est le premier temple. Voilà. Question qui se pose. من بعد دركا كاين واحد phénomène. La ville كانت الفوق ما كانتش t'exister هذه. بصح la source منا كيفاش كانوا يطلعوا الماء الفوق؟ La source تاع الماء كانت هنا. هنا la source هي لهنا. بصح la ville هي الفوق. بصح كيفاش كانوا يطلعوا الماء؟ Donc عندهم une pompe. كاين ce qu'on appelle كاين les pompes romaines. Les pompes romaines كانوا à Hélise. بصح هنا ما يكزيستوش les traçabilités. هنا les pompes numides, les numides c'est des pompes à air. شفت السورينغ؟ كيما السورينغ كاين deux réservoirs d'air و réservoir d'eau. يبومبيو بومبيو ياسبيرو يبدو الماء ويخلوه يتعبى الاول وين يكون cumul يعملوا des paliers de repos. درك نعطيهم لك. وكاينين الفوق. كاين درك نعطيك la traçabilité وتشوف تفهم تشوف l'ingéniosité تاع l'hydraulique في les Numides. في l'époque numide. فهمت وعبالكم c'est rare. Apparemment c'est les Romains qui a tout effacé. باش تطلع انت الماء العقبه يحب لك. صح c'est pas facile. صح بالك فيها des notes, des calculs مخك يحبس. صح. Des calculs immenses صح. Ça veut dire qu'il y avait des scientifiques هذاك الوقت. Bien sûr. Il y avait des physiciens. في la Numidie. في la Numidie. السلام عليكم. هذاك c'était le deuxième temple ياك. هذا c'est le deuxième temple. هذا le temple de la médecine. Non, dieu des océans. وهذا c'est le temple d'Esculape. هذاك هو de la médecine. Voilà. صافي la source مازالها. مازال la source تجي من الارض. هايك la source la bouche تاعها. تما. Voilà, et ça, c'est le temple de la médecine. انا كنت عندي marbre هذا. Marbre هذا. Marbre هذا واحد الوقت كي جاب les ici من امريكا. صافي قالوا اعطونا طرف حتى عطانا مدير الثقافه وطرف. قال لك هذا كاين هذا ولا ال marbre هذا هنا ولا في البيت الابيض. الامريكي. C'est le même. كيف كيف تاع البيت الابيض. تما هذا جابوه من الماريكان. لا. تما تاع الماريكان داوه منا. صافي تاع الماريكان داوه منا. البيت الابيض خدموا بال marbre وال travertin هذا. ال travertin هذا خدموا به البيت الابيض داوه من الفلفله مسكينه. نهار كانت فرنسا تما. وعيطوا لنا من مدير الثقافه باش يعطينا طرف دوه. Les Américains يحاولوا يديروا histoire لرواحهم معايا. Tellement ما عندهمش histoire. شفت وهذا c'est le temple اللي طاح ثاني مع ال tremblement. كلش طاح. كاين في المثال هنا. C'est الكرسي بصراحه. لو كان ما هو كان في التسعينات كان خلاص ما كان يجيب واحد في الفصل. هذيك سمير وغير هذيك شتا. هذيك c'est la première source. شوف les canaux كاين واحده تجري من الحيط. Donc هاد la source. هاد la source تكولي depuis. هذه c'est la source mère تاع مجرده. منا يكول مجرده. مجرده تاع واش؟ واد مجرده. منين هذاك اللي شفناه دوكا في الطريق. يعطيك الصحه واد مجرده. D'accord. واد واحده لهيه وجوج لهنا. La source هي source واحده، هي la source واحده. الفرق ما بين الحيوط مش خمسه. ماشي هي الغور تاعها تفلق من خمسه جوا من خمس بلايص. فهمت كيفاه؟ هي source. دوك هادي chaque fois تتعمر راهي تخرج H24. هذا tuyau هذا تاعكم؟ اه. ايه يشربوا منه. ها ما شربوش منه ها. حبسوه. لا لا تاع بكري مالح ما مالح مالح c'est une nappe phréatique. Nappe phréatique اللي ما à force d'utiliser ولات مالحة. بس حد يقول على بالك احنا ما قال كاين فيها عين في la source. Voilà, c'est la source. قال كبير عين نقولوا حلبو، قال كبير عين حلبو. La source où les Numides et les Romains on ont bu pendant des siècles et des siècles jusqu'à ce jour. المعبد هذا حمد قلت لي عليه المعبد. قلت له على المعبد هذا، قلت له على المعبد هذا، قلت له المعبد الاخر. هي طلع هكذا تاع الصح، طلعها ب les pompes. كلها ب les pompes. قلت لي à air hydraulique. لا لا à air. هنا كانت هنايا تابع le temple. هذا كاع temple. شوف imagine building مغطي كاع، building كبير خلاص معايا. شوف les murs porteurs شحال خشان. Donc y a la hauteur، فهمت عليا؟ Oui فهمتك. فهمت كيفاش؟ تما هنايا c'est la limite تاع le temple. يعطيك الصحة، c'est la limite مع طريقه حتى لها كاع، حتى لهي خلاص بالك يفوت. والله فيلا راح حتى الفوق لهيه. ايه راح مازال والله غير صح. كاين des réservoirs, c'est par palier ياك. هذا c'était le deuxième palier de réservoir. هذا c'est la citerne كبيرة تلقاها environ واحد 50 mètres cubes. راك معايا؟ À gauche à droite تلقى les pompes à air يسبيرو الماء، يكمل هنا يروبوزي الماء، وحده تجبد وحده تدز، والاخرى منين الاخرى تجبد. شغل اللي يديروا. فهمتك. تسمى كي تعمر الماء لهيه لا يبقى هنايا الاخر يجبد. يا اخر يجبد. واسي تسوي كيما كتجبد تجبد ب tuyau من بعد ومن بعد يولي يمشي وحده. Il faut pas تكون la prise d'air. Exactement، من بعد يولي يمشي وحده. يطلع وحده. صافي كانت hermétique. كانت تحب يقول y a pas d'air يدخل كاع لداخل. فهمتني؟ C'est grandiose. لازم نطلعوا ليه. لا لا Le temple avec le bassin d'eau bénite et le théâtre. شفتها؟ وين راهي؟ شوف الحجرة هذه تبع traçage تاع les pierres. Oui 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 هكذا في ال carré. Oui روح la pierre الاخرى واطلع اجبد le trait تاعك حتى لهيه. نفس الشيء à droite، فهمت عليا؟ و la forteresse هذه واش فيها؟ فتلقى فيها les citernes de réserve, des réserves d'eau en cas d'encerclement كذا. من دايرينهم تما درك نشوفوها. نروح. مش يمسها ومش يخلص. هادي c'est la forteresse ياك. هادي c'est la forteresse byzantine. Byzantine. شوف معناها byzantine تلقى اللي فيها مقلبين ودير من هنا يرماسو برك سقط برك. راك معايا؟ قاعد تشوفها ها مليح citerne. تفضل. تسمى هادو جابوهم بال pompage ياك؟ Bien sûr. حتى لهنا يكملها ثاني. تسمى هذا شون château d'eau؟ هذا château d'eau كما شوف من هنا في الوقت هذاك كاين les bassins وحدهم هي la distribution des eaux. هذا château d'eau هذاك وحده. والحمامات عندك طول من الحمامات les réservoirs تاع الحمامات طول. Mais c'est forteresse quand même, ça صغيرة. لا هذا c'est la tour de contrôle. D'accord يعسوا برك. D'accord mirador برك. يعطيك الصحة mirador بصح هي وتجبد ال carré كيما جبت الطريق قبيلة. بعد السور كاع طالع d'autres miradors واحد اخرين. تلقى les miradors تلقى la trace تاعهم الحشيش ما يبانلكش بس ال dessin يبان لك كيما راه. تما هذا le principal. ومن بعد شغل دايرين كاع هكذايا السور كيما لهيه ثاني هاوليك. هذا هو. صح. Traçabilité تاعو. هدايا c'est l'arc de triomphe تاع les Romains. Triomphe dédié à quelqu'un، بصح شكون هو واحد ما فاقوش. ما لقاوش اسمه. يروح منه. راك معايا؟ ها؟ تليفون. ها؟ تليفون؟ لا. ها؟ عيط. ها؟ عيط. لمن؟ درك نعيط له حسن. درك نعيط له. راك صورنا سمير. سمير مع صالح. درك tellement نسى اسمه. تشافوا. اسمع، انا نعيط لسمير. سمير لازم سمير 1 سمير 2. قال لك انا صايي. خرجتي من les païens. الو. تاع فرنسا. والله bien. Donc هادي c'est la basilique، la basilique romaine. هذه ثاني سلسلة اللي طيحتها. كلش Tremblement تما ال tremblement صرا صرا تما كي كانوا les Romains déjà، les Byzantins quoi. Les Byzantins، l'époque byzantine. L'époque byzantine. هذه c'était la basilique. ولي مليح؟ رحت فيها قالمه، رحت فيها الدنيا كلها. هو كبير ضرب سكيكدا، روسيكادا راحت، قالمه راحت، سطيف، Sétif quatrième siècle، وضرب ضرب ضرب ضربه قد ما يقدر. صحيحه. ومم راحت. ومم زنزله وحده برك. وهذيك اللي منها شنو؟ Style romain direct. اضرب حمود، اضرب حمود. غيط سمير، سمير اسمع، نسيت كيف اسمه، سيبك هذا. خاطي يا سمير، يا سمير راح. ما فهمش، عم بالو هنا. احتلال السميري. Oui، انا معولين. نروحوا ليه ولا ما نروحوش؟ هادي c'était l'entrée تاع la basilique هنا. L'entrée. هذا c'est le مش l'entrée، l'entrée من هي. من هي l'entrée. وانت شنو réservoir d'eau؟ وهذا هو شنو؟ Genre de jet d'eau عفسه كذا décoratif معايا. لا c'est des réservoirs d'eau. شوف الاخرى. Oui. تحت الارض، تحت قدام واحد مازالوا تحت الارض. تحت الارض كاع. مازالوا كامل تحت الارض. Bâche d'eau. Bâche d'eau كبيرة. الله يبارك. لا روما هذا. هذا c'est لا لا بالك c'est تاع parce que الحجرة هكذا يبنوا les Romains. C'est les réservoirs d'eau هذوما، فهمت؟ هذوما يعملوا كذا ومن بعد يلبسوهم بال mortier bâtard. منا ثاني كيف كيف نفس الشيء. ومن بعد يخرج منها الماء. من بعد يروح تحت الارض، يروح يعدي les thermes، يعدي les villas، ويعدي، فهمت كذا. Stockage كبير. Oui. ما c'est l'équivalent تاع l'or. Bien sûr، البترول تاع زمان. اللي عنده الماء عنده كلش. Exactement. يشرب، فهمت؟ Exact. سلاحه بيه كلش بيه. وهذه نافورة تاع ماء، comme les réservoirs بحذاهم. نافورة c'est un jet d'eau. C'est un jet d'eau. فهمت؟ Automatiquement. ومن بعد؟ صافي هذه الدخلة تاع la ville romaine. صالحه الحجرة هذيك اللي فيها الهلال وفيها الواحد مع بعضهم المثلث. Donc هادي c'est la basilique. هذيك c'est la basilique. La basilique والحمامات aussi من côté تاع les thermes. Ah oui، من ها les thermes تاع basilique. L'avenue principale de la ville romaine à Tibersikine. ورا ال forum. Forum تاع الشعب هذا. Trois arcs و une statue. معايا تاع كاش عفسه. شوف tremblement de terre. صافي normalement كانت limite مع هادي. كانت هكذا plate مع هنا. Plat كاملة. بابا هزها صح العار صح. هادي باينة تاع tremblement de terre هادي. انا جاي صالح اصلا نكمل من ال forum برك الله. عبالك هاي ربي سهل. انا على ال forum برك صالح. شوف هذيك c'était la porte d'entrée ياك؟ De la ville. كانوا ثلاثة وطاح واحد. La porte d'entrée ah oui باين صح oui y a trois y a trois oui. صح. ها واحد او deuxième هو troisième. وهادو تاع واش هادو؟ هادو c'est quoi؟ C'était des commerces. Des commerces. Parce que كاين هادية. Des commerces، هذا c'est marché، راك معايا ال forum واش تلقى فيها généralement؟ ال marché و Marché وتلقى des temples. معايا هادو généralement واش تلقى في les forums. Donc هادو كاع c'était des c'est les thermes حمامات. حمامات تاني. كيما تاع مازور. كما حكمت مرة هذاك. هادو c'est des villas étage. C'est des villas étage. كيما كيفاش مخدومين à l'époque. شوف كيفاش مخدومين ب les piliers بناو entre les deux. راك شايف هادو c'est des villas romaines. القديم هذاك هو كيفاش مبنيين بصح طاحوا بصح. بالك هنا تلقى دوكا des squelettes لداخل ما حبسوش برك. ها داروا لهم كيف صافي مسوا الحجر هادو. شوف ها سمع شوف les rez-de-chaussée، شوف sous-sol. Oui oui راك معايا وشوف deuxième étage. Oui راك تشوف هنا c'est une coupe باينة. الله باينة صح. بصح شوف كيفاش بناو شغل دوكا على بالك des piliers وبيناتهم les briques. ها سمع اسمع. حمدي هنا ماشي حمدي ماشي des tombes هادوما. لا هما des bassins. هما généralement واش يديروا في les villages. لا لا روح تشوف روح. ما كملوهاش. هادو الحجر باينين باللي هنا c'est des squelettes غطاوهم. لا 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 هو des débris برك. Oui تشوف هنا كيفاش باينة. روح تشوف روح تشوف. لا كمل. تشوف حمدي تشوف هادو par exemple شوف كيفاش هم محطوطين. شوف هما كاكا برك كي يلموا الحجر هذوما. Oui يلموهم برك يلموهم برك. Oui ماشي زعما des squelettes ولا. لا روح شوف منها. هادو c'était des chambres هادو. Des chambres. شوف شوف c'est incroyable. روح منها شوف منها. Oui وهنا دخل هنا الخرجه. وبالك مازال للهي هاوليك. والله غير شوف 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 برا شوف. هم كاين لهي. مازال مازال مازال. هادي كاع كانت مبنية. بابا هادي c'est l'entrée d'une maison. شوف شوف الله يبارك يا شوف c'est incroyable. ها هادي تاع الماء ولا réservoir؟ دار. C'est une maison. Exactement. انا دوش الله انا دوش خلعني. Pourquoi elle est restée l'épaisseur تاع الواحد كانت très importante. Exactement. على بها elle a perduré dans le temps. هنا تاني كيف كيف chambre كبيرة. وهنا c'était un couloir. ها un petit jardin. شفتو؟ Non ولا تاع يخرج طريق. باب الدخلة هادي. دي باب الدخلة. شوف شوف. دوكا c'était des maisons. دوكا ديور avec des chambres. اسمع. واش لي هذا يقرصني هذا. يا اخي ما تقرصش. ما علاباليش لازم نشوف. اسمه جراده. هادو c'est les villas romaines مازالهم debout. والفوق marbre ودنيا les étages. Sûr tout était bien fini. كلش bien fini. C'est des passages, c'est des ruelles. Exactement. Ouais. Ouais, là c'est des ruelles. شنو مغلوقة؟ لا كاين دروج. دروج تما sûr. لا دروج. بابا vraiment c'était passage تطلع وتخرج من ال quartier تروح un autre quartier. Oui les charrettes زعما هادو ماشي تاع واسمو ماشي تاع الماء تاع les charrettes. Sûrement تكون عفسه industrielle يعني تكون سكنه في ال côté هذا. Oui وفوق la villa. Peut-être. ها la trace تاع les charrettes خدمة. وهذيك وشنو هذيك اللي هذيك تاع وحده برك يديروها. هما داروها. هاي نكملوا الفروم ونروحوا. هذا c'est la voie اللي دينا ال forum. شوف الطرقان تاع les Romains مازالها واقفة للدوك. راهم ملاح. الحمام تاعهم هذاك. هذاك. هذا حمام خاص بالرجال ولا خاص بالنساء. Oui. يعني شوف. تنسمع. باش يعوم عرس. هذه كانت الحال عرس. هادي هو يقصد لك، هو يقصد لك على الطبقة الراقية، ما ظنيش كان يعوموا مع بعضهم. يقول لك العبيد صح مطلقه ولا صح، هم في بعضهم يريش راح يكسلوا تما. طبقه نبيلة. شوف les traces تاع الماء. شوف حمدي تقابي هادو علاش؟ كان هذوما كان des plaques en marbre décorées معايا باش يلصقوا ال marbre، des fixateurs هذوك. Oui فهمت. خلي نديرو فوتو ليها عندي في المخرج. نديرو فوتو، نديرو فوتو ليك صح. روعة. هادو c'est les bains romains. C'est les bains romains. انا خارجين منهم. Bains romains de la ville de Tibarkissi romaine. ولا ياسين واش كتحيدي لاباس؟ هنا c'est l'avenue principale كيما في الفورام. وين في جوجل؟ تاع جوجل. وهنا c'est la porte d'entrée du forum. بداك ما خشيت ولا المدخل تاع خميس. انت تصور روحك واحد كاي. ها هو دوك نصورو كاع كيف كيف. ها هاي روح كيف كيف. نديرو d'accord. والله ياسين نسيت الزيت من تحت والله نسيت ويشعل. Oui possible. ربي يعيشك يا ياسين. غدوه الصباح نروح للمصباح بكري. نعم يسمع. قول له حمدي، قول له ما كان لها حمدي. سمعت هذه من عندك هذه. قول له حمدي هذه ما كان. كانت مهزوزة. سمعت قول له حمدي هذه، قول له ما كان لها. هذا اختي تم الزقزه ولا عاد. صح صح. هاي اخويا نقدموا système distribution des eaux وحده، راك معايا. ال commerce وحده، علم كبير. لا logiciel لا والو. فهمت؟ كلشي يمشي. شوف شوف. C'est la ville romaine هذه كاع، و la ville numide هي الفوق هذيك.